كي العادة Champions League تعرفني ونعرفها بلا ما نهضروا بزاف. كي العادة l'arbitre تعرفو يعرفك. سمح لي مدريد، بصح نتوما قتالين تاع جيفه. اي والله شحال يعيي البارسا. سقسيك عفسه صغيره، ياك انت qualifié، علاش تحوس عليا؟ لا مدريد، انا ما نحبش الناس تكون صايمه ويدوا لهم حقهم في وجههم. كيفاش بيناتي تاع اتليتيكو صحيحه 100%، ما حسبهاش. تسمى الفاريز ما هدرش، سيميوني ما هدرش، وانت يا قلبك كلك عليهم. اتليتيكو سقسيك، هذيك البيناتي كاينه ولا ما كاش؟ شوفوا، يتحبوا الصح تاع الصح، والواحد راهو صايم والكذب ماشي مليح. قاسها برجليه زوج خطرات. تسمى درتو جمايع وتفاهمتوا عليا. معليش اتليتيكو، ياك الماتش الجاي تاع ال championnat راح تلعب معايا، وجد روحك. البايرن، ياك انت qualifié، خسارة عليك يا جاري، باينة بلي qualifié، والماتش الجاي راح نلعبوا مع الانتر ان شاء الله. بصحتك، ما شاء الله ما شاء الله. انا دوك نسقسيك عفسه، انت السمانه اللي فاتت قلت لي لازم ت qualifier، انا درت عليك و qualifié ت، بصح ما كاش على بالي بلي ترميني على راسي ونلعب contre البارسا. شوف، انا رافينيا، بيدري، يامال يرفدو يخبط، انا دوك العباد ما نقدر لهمش، ما نقدر لهمش. اي بعقلك الدورتموند، وش بيك؟ زير روحك شويه، راك راجل. شوف، تا دوكا روح كمل البارسا وحده وهضر معاه، بالك قلبو يحن عليك. صح، لا لا صح، دوك نروح نحكمو نهضر معاه بالانتيك، بالك ما يماركيليش بزاف. البارسا، تسمى انا مدريد يبقى دائما يهضر عليا هكا، لازم الماتش الجاي نسكتو. دوك l'équipe الجاية اللي راح نلعب معاها في ال Champions League راح ن croiser ها، والله ماني راحمها. دورتموند، حبيت تهضر معايا؟ والو، ما حبيتش نهضر والو. هضر ليفربول، نبان خداع ولا لا؟ لا، واش حبيتني نقول لك؟ شوف باري، حنا بين زوج لعبنا مليح وانت تستاهل كي qualifié ت. وشنو انا غاضني غير صالح راحت له ballon d'or. سامحنا ليفربول، وشنو هاد العام ال ballon d'or راهي تجري من رافينيا. اخاوتي، ماذا بكم توسعوا لنا شويه، راهو جا الشيكور اللي راح يربح Champions League. مع من راح نلعب الماتش الجاي؟ واش ارسنال؟ راك مليح، هذاك هو، مالا نروح.